الليلة هنعمل لكم عصير افوكادو بكل الخطوات. الليلة هنعمل لكم عصير الافوكادو بكل الخطوات. الحبة المستويه. جيب الحبة المستويه. جيب الخلاط، خد عليه الافوكادو. جيب الخلاط، حط الافوكادو. حبه موزه. وحبه موزه. جيب عسل يا عسل، انت يا عسل، انت ده انت ده انت ده انت ده انت ده انت. ونجيب عسل، عسل يا عسل يا عسل يا عسل يا عسل. ان شاء الله الله يجعل ايامنا كلها عسل في السودان القادم. نضيف تلج عشان يديك بارد ومنعش. نضيف تلج عشان نبقى بارد ومنعش. لسه ما عملت متابعه؟ لسه ما عملت share؟ انت لسه ما عملت متابعه؟ لسه ما عملت share؟ كده الافوكادو جاهز، شايفين القوام، شايفين الدلع. كده العصير افوكادو بقت جاهزه. انا شوف شغل يختلف ابو الزفت ذاته. نجرب. يلا نجرب. ده ما عصير افوكادو، ده عصير ملوخية باميه مفروك.